قلت لك تحب بمشاعر صادقة، هاي الانسانة ما حابها في سبيل يمكن تقضي وقت او اللي مأرب ثاني، لا، حب نظيف احكي عذري. لي علاقتكم شلون بدت؟ يعني تبدي العلاقة، انا اكو بيت كاتبه: الله يا باب المدرسة ايش قد حلوة من كنت انتظر، الله. حبيتك وما كنت اعرف اسمك شنو، كل اللي اعرفه عليك بعيون الخضر. الله الله الله. بصراحة بدا الحب مثل اي بدايه، إيه. حب يمكن يجوز قبل النقال، قبل التكنولوجيا. اي بقى الحب قلت لك من طرف واحد، للاسف هو جرح من طرف واحد. جميل. اي فانت قمة مشاعرك واهتمامك بهذا الشخص، هاي الانسانة يعني تقابلك بالبرود، بالتجاهل. انت تكتب لها على قبورها ان تدوس وتحملك، مرجوحة شد لك بين قبر وقبر. الله. اي والله بود تحبها هواي، تحب منطقتها، تحب اهلها، تحب الناس، يمكن حتى اللي يكرهوها، حياتها كلها. حتى الناس اللي يكرهوها انت تحبهم على مود هي تبقى بس لك. تفهمني؟ اي. اي الان انه سابع جار الك، طبعا جاي امر لك على المحطات اللي بالعلاقة، قلت له كل هالقصائد عليها؟ اي اكيد. سابع جار الكم بيده محبس كان، صايغ محبسه من نشوفه نذكركم. الله. ماكو تجاوب. الان تعرف انت الانسان يبدا يتغير وجهات النظر، تبدا تشوف حياتك. بصراحة بود ما ماتت المشاعر بس بردت. بديت انا هنا مو اتغير، اتغير نحو الاحسن، بس كمحبة هي بقت. المحبة موجودة. ما يموت الحب الاول، ما يموت. الله. مستحيل. بس ممكن انه انت بس تبدا تعرف تتعامل تتاقلم ويا ويا الوضع الجديد. اي لحد ما انا انغشيت بيك عيونك كبار بس عيوبك اكبر ما شفتها. الله. اي ممكن انت مبهر بالجمال. بس هاي الظاهر مأذيتك. كلش ابوي، كلش. اي والله. فوصلنا الى طريق مسدود وجت القصيدة. يعني ايش قد عمر العلاقة؟ يعني بحدود 6 سنوات. بدت هاي الشخصية تتقرب لك بالوقت اللي انت بديت تتناسى ماكو. اي انت بديت يعني بعدين إنه رجعت. اي اكيد. بديت تشوف طريقك، مستقبلك. انت مو نفس اللهفه اللي كانت. ويلي. اي هاي النشوة صار اعزاز عليك. الله. هاي السالفة اللي ما تدخل ببالي. شنو الربط بين الصنم وابراهيم؟ وش خلى الرخيص يقاود الغالي؟ الله. وانا كنت مو بس افرح بملقاك، سابع جارلك لو شفته هنيالي. الله. احبك هسه شي شكلك يخبط شان، واتخيلك ذاك البهذل احوالي. الله الله. لو قبل 5 سنين متعرف عليك، والله اشيل العين وبنصها خليك، بس بعد ايش؟ الله الله الله. خدك هذا ما ظل بنفس واحد، ويلي. ومخلصها يومية بكتر قاعد. من قالوا لي شفنا فلان يم فلان، والله احسن لي لو ساعتها مش شاهد. الله. عقب ذيك الميانة تصير رسميات.